واحد البنت كانت خارجه في الزنقه، دابا يكون كلشي شاف الفيديو وجمعوا عليها البراهش وبقاو كي قربوا ليها وهزوا ليها الصايه ديالها والحقره باينه. سبحان الله، يلا غدا كنا يا غدا امبارح، ويلي غدا امبارح كنا كنهضروا على هاد ال plan نيت، حيت قلت لها حاجة الصراحة الوحيدة فاش بقيت مبرزطه في المغرب باش كنا ساكنين تما هاد ال expérience. الحمد لله ما عمرها ماشي واحد ما قيسني، ولكن شحال من مرة تاباني واحد، شحال من مرة مورايا كيغوت عليا واحد، شحال من مرة تبرزيت، و surtout دراري صغار. انا ما فهمتوش، حيت دراري صغار كتشوف كتدخل في الدار كتلقاهم متهارمين وجالسين ظريفين، فهمتي؟ راه غير شي حاجة كتبقى مثلا كيكون خارج في الزنقة مازال ما تفكرتيش. كيحسب راسو بحال anonymous، ما عرف شنو واقع. ولكن جاني صعيب بزاف باش نشوف هاد الفيديو ونشوف شحال الناس كاينين واقفين اللي ما دخلوش عاونوها. هذا حاجة كنت كنتسنى انا بزاف، منين كتبقى ليا بحال هكاك كنت كنتسنى شي واحد يجي يعتقني. وانا عاقلة واحد المرة شي واحد كان تابعني، عرفتي شحال؟ شي 15 دقائق. انا كنت مشى ماكل ديالي هو تابعني وشافوني شحال من الناس وما عاونوش، هو كيغوت عليا و ديما غادي موراي. فاش كنشوف هذاك الاعتداء اللي تعرضت ليه ديك البنت البارح في طنجه، تبدا نقول واحد اش وصلنا لهذا الشيء. حنا ما كانش عندنا التخربيق هذا، من ديما المغاربة كنا واحد الشعب ديال الامان، كنحترموا بعضياتنا. ولكن كتبقى تطرح واحد التساؤلات، كتقول دابا واش هذوك الناس اللي داروا داك الفعل هما المسؤولين؟ واش التربية بحد ذاتها في الاول هي مسؤوله، ولا ما عندناش قوانين زجريه لهذا الشيء هذا؟ وانا كنركز على هاد الثانية والثالثه، لان كاع المجتمعات يقدر يكون واحد مجرم، هذاك يقدر يكون كاع فيه في l'ADN ديالو، ولكن باش تكون ما كتربيش وكان عندنا واحد القضية اننا كندعموا الفكر ديال التسلط والاهانه، على اننا ندعموا الفكر ديال ان كل واحد يدخل سوق راسو ويعيش في امان. الا جينا للتربيه، الوالدين هما المسؤولين، هما الاولين. ما تقولش لي انا جيب بلاصو وخرج الزنقة وتقول لي الزنقة غتربي. الزنقة ما كتربيش، الزنقة في اغلب الحالات كتخرج على عباد الله. déjà خصك واحد التربية قاعديه تكون عندك انت اساسية ديرها فيه عاد تصيفطو للزنقه. ثاني حاجه، القوانين ديالنا ماشي صارمة في هذا الشيء هذا. راه غير هذه واحد السنوات اللي عقلتو كان واحد السيد كلا في رمضان طاح ليه السكر، سيد diabétique طاح ليه السكر، شدودك تقول واحد طاح ليه السكر. التخربيق هذا، شكون انت باش تحكم وباش دير قانون تطبقه وتسب واحد ولا تقتلو ولا تحيد ليه ما عرفت حوايج ولا شكون انت؟ حنا راه في واحد الدولة ديال المؤسسات، حنا ماشي في المغول ديال شحال هادي. وكنطالب ان الناس اللي مسؤولين على القوانين في المغرب يكونوا شوية صارمين. راه ما تقولش لي هذاك الدري راه قاصر وخصنا نعتنيو بالسيكولوجيه ديالو، لا، هادشي راه تخربيق. هادشي راه وهموا لينا وباعوا لينا في واحد ال cadeau، في واحد ال papier cadeau زوين فيه حقوق الانسان. 13 14 15 عام، الله يستر، يقدر يدير لك واحد الفضيحة في شي مدينة اللي قتل لك ما شحال من واحد، وفي الاخر غنقولوا لا راه باقي طفل ما كانش عارف. وشنو ذنب دوك الناس اللي غاديين في الزنقة في امان وكيوقع لهم الله يستر شي مشكل؟ واللي ولد شي ولاد يربيهم ما يطلقهمش في الزنقة بحال هكا. ولكن vraiment حنايا كنتحملوا المسؤوليه، لان حنا ولا عندنا التطبيع مع الاهانة والتحرش.